الله وبركاته. تحياتي للشباب، للمتابعين، للمشاهدين، أصدقائنا على الفيسبوك. تحياتي لكل من راح يشاهد الفيديو مع الأيام وأول ما ينزل. شباب، معكم الشاعر حاتم أحمد الحمو. غيرت اسمي وحسابي على الفيسبوك لأسباب كثيرة، منها حقوق النشر. طبعا كل قصيدة راح تصير عندي أو راح أكتب قصيدة راح أطلع وألقيها بفيديو لإلي. أتمنى منكم دعم الشعر الشعبي، أتمنى منكم المتابعة والتعليق الحلو مثلكم. راح نبلش إن شاء الله، ما نطيل عليكم الفيديو. حاتم أحمد الحمو مرة ثانية راح نقولها. أول قصيدة عندنا أن الصداقة. كل ليلة تمر تاخذ أصحاب هواي وتفرزن مواقف حسب ما هي. كل ليلة تمر تاخذ أصحاب هواي وتفرزن مواقف حسب ما هي، وحتى صويحبك لما تأمن بيه تظل تحسب حساب الخوة والنية، لأن ابن الأصل متأمنه بد ما يخون، ويما طلابتك عالطول مقضية. لأن ابن الأصل متأمنه بد ما يخون، ويما طلابتك عالطول مقضية. بطبع الوفا ورجال بالرجال يفزع بالكلافة وشن سنة خيه. بطبع الوفا ورجال بالرجال يفزع بالكلافة وشن سنة خيه. راح عندنا بيتين ثانيات من انه شلون لما انسان يتركك ويرجع بده يرجع عليك شلون ترد عليه ببيتين. نقدر نقول بعد ما رد لك لو انك خاتم تصير، بعد ما رد لك لو انك خاتم تصير، والبس كل العناد المضى بايدي، بعد كل هالدقايق باقية تحن. بعد ما رد لك لو ان رويحتك بيدي، بعد ما رد لك لو ان رويحتك بيدي. راح ننتقل على الغزل، بيتين غزل. تجاكرنا وتمر من يمنا مرات، تجاكرنا وتمر من يمنا مرات، ما تدري بليالي جفاك مرات. حبيب انت، حبيب انت وردت بالمرقة مرات، احضنك واشبقك واتوقع حقي هي، لان من شفتك يردتك حلالي. بعد شنطر وتاني بانتظاري، اذا من مرقة هيك يصير حالي، اذا من مرقة هيك يصير حالي، تصير شلون لو صبح ومسية، تصير شلون لو صبح ومسية. عندنا القصيدتين الجدد، طبعا هذا كل القطو قديم، هذا جديد راح اقرا لكم. بين فراقنا وبين اشتياق اثنين، القصيدة على الفراق. بين فراقنا وبين اشتياق اثنين، حرت بحبنا تالي وشنو وضعي، الحبك عذاب فراقنا الصار، شن مو صاير ولا بينا طبعه، شن مو صاير ولا بينا طبعه. ندري الفارقة وما تمرهم اشواق، بس احنا تمرنا اشواق صعبة. ندري الفارقة وما تمرهم اشواق، بس احنا تمرنا اشواق صعبة. كافي تعذبينا شنبقى نشتاق، تعال نعوض الراح ونودعه، تعال نعوض الراح ونودعه، ونزين الملقى بلهفة الشوق، ونزين الملقى بلهفة الشوق. واريد بحضنتك تبغالي طبعه، وقصة فراقنا اللي اليوم تنشاف، اريد تصير من أسوأ الذكرى. وقصة فراقنا اللي اليوم تنشاف، اريد تصير من أسوأ الذكرى. عندنا قصيدة يسألني الظلام، هم عن الفراق وانه شلون انه انسان لما يتركك تسهر حالك بالليل، اكيد يراودنك اسئله بينك وبين حالك، فراح تجاوب بهالطريقه هاي. يسالني الظلام وقلت له متناسين، لان ما بينا ننسى جروح فقدك. يسالني الظلام وقلت له متناسين، لان ما بينا ننسى جروح فقدك. تظاهرنا بكره كان اكره الروح. يسالني الظلام وقلت له متناسين، لان ما بينا ننسى جروح فقدك. تظاهرنا بكره كان اكره الروح، وانت عدار روحي اني قلت لك، يا كلك جروح مأذي هالروح، ما اقدر رغم هالشي اذمك. يهنيالك علي ايش قد انا هواك، ويهنيالي عليك ايش كثر كرهك. يهنيالك علي ايش قد انا هواك، ويهنيالي عليك ايش كثر كرهك. ما خليت فرصة الحكي شمات، وانت بنص شماته وعلي تضحك. ما خليت فرصة الحكي شمات، وانت بنص شماته وعلي تضحك. قصرت على روحي لخاطرك حيل، وحتى جروح قلبي ما التأمت. فزعت ويا الفزع من قتلي محتاج، من خلصت العركة زاد هجرك. فزعت ويا الفزع من قتلي محتاج، ومن خلصت العركة زاد هجرك. ما بي بعد أتحمل جروح، يا خليت قلبي ثقوب من خال، من كل جهة جرحه علي تضحك. ما قلت لك يعادل حبك الروح، ما قلت لك يعادل حبك الروح. هيك تعذب بروحي على بختك، خنقت الروح خاطر منك ارتاح، خنقت الروح خاطر منك ارتاح. ما بي بعد يومية جرحك، ما بي بعد يومية جرحك. قلت لك انت روحي وما قنعتك، قلت لك انت روحي وما قنعتك. تحياتي للمشاهدين، نتمنى منكم الدعم، ونتمنى منكم لايكاتكم وتعليقاتكم على القصائد. تحياتي لكم.